أهلي ما بيعرفوا هذا الحكي، أهلي حيعرفوه على الهوا هلأ. كنت لحالي وفجأة ما بعرف طفى الضوء. امتى قمت؟ امتى فقت؟ قد ضليتني انا على الارض؟ حرفيا انا خلص ما عاد عندي اي اتصال بجسدي، وما بعرف شو اللي صار. ما بعرف كيف كمان مسكت هالتليفون وكتبت. ايه بعد ما وقعت فجأة ورجعت صحيت، بطلت خاف من الموت لأني اختبرته ولو لثواني. كان عبارة عن غرفة مليانة ضوء، وبلحظة الضوء كله طفى، بلا وجع وبلا أي إحساس. بعدها صرت عم فكر بكل اللي حوالي، كيف رح ينوجعوا وكيف رح يحزنوا. أنا ما بعرف كيف بدي أخبرهم إني ما توجعت وما حسيت بشي، وإنه الموت ما بخوف ولا بيوجع. قد إيه صار مارق على الحادثة هاي؟ 4 شهور.